هذه الاخوان E35، اللي بغى العلو والفخامه، كتسمى هذه الفئة ديال SUV. موديل 2014، 7 ديال الخيل، هيونداي E35، اللهم بارك. نقية العموريه فيها. هذاك كيتسمى pack Business Limited، اللي فيها الجوينطات وفيه les pattes كيسو. العموريه تبارك الله. شوفوا ال kilométrage ديالها شحال، 141. كارثيين اللي عطات في التسعينات. صالون semi cuir. الصالون كما قلت لكم semi cuir. شوفوا المعرض ديالها مسورسي، ما بغيتش تحل. تبارك الله، زوينة زوينة الطوموبيل، اللي بغى العلو وداكشي وراق رخاص كتبقى احسن خيار. نديماريو، خص l'embrayage ندوز من هي. نشوف الموتور ديالو. هادي غير شي حاجة مدفقه عليه تقريبا. موتور زوين كيدور مزيان. والطوموبيل راه ما فيها لا accident ولا والو، فيها حتى هي شي retouches في ال pare-chocs، ولكن على العموم راه نقية زوينة. الثمن كيقول مولاها شي 13,900، وكيقول لك راه كاين شوية ال réglage.